هذا الفيديو هو الأخير لي في سنة 2021، السنة الأولى لي معكم يا أصدقاء، فكل الشكر والتقدير لكل من ساندني منذ البداية، ومرحبا بالمشتركين الجدد الملتحقين في الآونة الأخيرة. هذا الفيديو هو خلاصة نظرية تغيير نهاية هجوم العمالقة. النظرية مقسمة لعدة مقاطع، ويمكن البعض منكم يجد صعوبة في فهم النظرية، لذا أعدت صياغتها بطريقة أخرى لكي يسهل فهمها. ولما لا نختم بها نهاية السنة؟ النظرية يمكن أن تكون أقوى نظرية ستراها. لا تنسى دعمي بلايك، النشر واشتراك، وأراكم بعد الفاصل. لنبدأ من شعار فيلق الاستطلاع. الشعار يتضمن جناحان، أحدهما أبيض والآخر أسود. البعض سيقول أن الشعار في الأنمي باللونين الأبيض والأزرق، ولكل مشكك هذا الدليل. الجناحان يمثلان النهايتين، نهاية المانجا البيضاء ونهاية الأنمي السوداء. الآن لدينا الرقم 2. لنذهب للفصل الثاني من المانجا. في هذا الفصل ذكر إيسياما جملة غريبة نوعا ما. قبل 107 سنة التهم العمالقة الجنس البشري بأكمله باستثنائنا نحن. هذا لم نره في المانجا، فهدير الأرض لم يصل ل 100%، إذ توقف إيرين عند 80% ولم يكمل الهدير. إيسياما يا أصدقاء لا يعطينا الأرقام عبثا، فلماذا وضع لنا العدد 107 ولم يضع لنا عددا آخر؟ لنذهب للفصل 107 وسترون بعض الرسائل المشفرة التي تركها لنا إيسياما. يبدأ الفصل بكلمات هانجي التي تقول لإيرين: لقد سمعتك تقول قاتل قاتل مرتين، وتساءلت هل هما قتالان ضد خصم واحد أو هما قتالان من جولتين. لاحظوا جيدا نفس الحوار في الأنمي. 戦えってことは2回言ったってことは2回戦があるのかな。 ما رأيكم يا أصدقاء؟ فالقصة لم تكتمل عند المانجا، وستكون هناك جولة إضافية، حرب إيرين الأخيرة في الأنمي. تبقى الطيور السوداء والبيضاء من تلميحات إيسياما الكثيرة على اختلاف المانجا عن الأنمي. في نهاية الفصل 139 رسم لنا إيسياما نصف جناح الطائر باللون الأبيض، رمزية للبدايات الجديدة والحب والسلام. كما رأينا في نهاية الفصل الكل سعيد واللعنة اختفت، والجزيرة عرفت بعد سنين التطور والازدهار. إذن الجناح الأبيض يساوي نهاية المانجا. من توقعاتي يا أصدقاء أننا سنرى في المشهد الأخير من نهاية الأنمي جناح طائر أسود، فالطيور البيضاء ترمز للحياة والسلام، بينما ترمز الطيور السوداء للموت والدمار. في المانجا غالبا ما يظهر لنا إيسياما الطيور باللون الأبيض، أما في الأنمي استبدل كل طائر أبيض بطائر أسود، والأمثلة عديدة في القصة، نذكر لكم منها الأقوى والمختلف تماما. في هذا المشهد من المانجا رسم لنا إيسياما الصقر باللون الأبيض متجها عكس اتجاه البحر، أما في الأنمي تم استبدال اللون الأبيض بالأسود، لكن الغريب أنهم استبدلوا أيضا اتجاه الصقر ليكون متجها للبحر، والبحر يا أصدقاء هو رمزية للحرية بالنسبة لإيرين. في المانجا إيرين لم يحصل على حريته، وهذا تمثل لنا من خلال الطائر الأبيض. في نهاية الفصل 139 أظهر لنا إيسياما طائرا أبيض، دلالة على أن إيرين سعيد بتحقيق حلم أصدقائه أن يعيشوا حياة طويلة وتبقى الجزيرة آمنة. أما في الصفحات الإضافية وبعد تدمير الجزيرة ظهرت الطيور السوداء فوق شجرة العمالقة، لأن إيرين ليس سعيد بتلك النهاية، وهذا سبب تشغيل الجدول الزمني الأخير. انتهت مانجا هجوم العمالقة عند الفصل 139، وهذا بطلب من الكاتب نفسه، والسبب هو تعزيز حبكة الأرقام في القصة. الجميع يعلم أن العدد 139 يمكن تأويله ل 13 سنة مدة لعنة العمالقة، أو 9 العمالقة 9، أو يمكننا أن نقول الرقم 1 يمثل البداية، والرقم 3 بنات يومير روز ماريا وسينا، أما الرقم 9 يمثل النهاية. لكن يا أصدقاء ماذا لو كان الرقم 3 يمثل الخطوط الزمنية أو الجداول الزمنية الثلاث؟ الرقم 3 من أكثر الأرقام التي ذكرت في القصة، والأمثلة عديدة ولا يمكن إحصاؤها، فلماذا لا تكون لدينا 3 جداول زمنية؟ الجدول الزمني الأول حلم طويل. هذا الخط الزمني ظهر لأول مرة في الفصل 138. في هذا الجدول لم يفعل إيرين هدير الأرض، رفض القتال وهرب مع ميكاسا، توفي بعد انقضاء مدة لعنة العمالقة، وبالتالي دمرت جزيرة بارادايس. الجدول الزمني الثاني هو المانجا. يبدأ الفصل
الفصل الأول بحلم إيرين وبجملة أراك لاحقا إيرين التي ذكرتها ميكاسا في آخر لحظات الخط الزمني السابق. وبعد استيقاظ إيرين يسأل ميكاسا لماذا شعرها أصبح طويل، والسبب أنه تذكر الحياة السابقة له في حلم الفصل 138. يبدأ إيرين رحلة أخرى في هذا الخط الزمني الذي يمثل المانجا ليصحح كل أخطاء الجدول السابق. فعل هدير الأرض ومحى 80% من البشرية، لكنه فشل مرة أخرى واعتمد على أصدقائه ليصنعوا السلام، لكن هذا لم يحدث ودمرت جزيرة البارادايس في الأخير. 分かってる。俺はそこに仲間やその絆にすがって失敗した。思い出せ。 الجدول الزمني الثالث والأخير سيكون بطبيعة الحال الأنمي. لاحظوا مدى اختلاف ملامح إيرين بين ما رأى في كلا الخطين الزمنيين السابقين. في الأنمي يبدو إيرين أكثر رعبا لأنه رأى أن جزيرة بارادايس دمرت رغم كل التضحيات التي قام بها. الأنمي هو الخط الزمني الذي سيفوز فيه إيرين ويكسر حلقة الزمن التي تعيد إيرين بعد موته في كل مرة إلى لحظة البداية عند الشجر. この世から一匹残らず巨人を駆逐してやる。あの日幼いエレンにそう誓わせた怒りが彼を駆り立てる。この世のすべてを破壊しろと。 في الخط الزمني الأول تحقق حلم ميكاسا بأن تعيش حياة سعيدة مع إيرين في بيت واحد. في الخط الزمني الثاني تحقق حلم آرمين بأن يرى البراكين والأراضي الجليدية التي لطالما حلم بها. ويبقى حلم إيرين الوحيد الذي لم يتحقق، وهو أن يرى الفجر من دون تلك الجدران. أنصحكم بمشاهدة هذا الفيديو لأنني شرحت فيه أكثر عن مشهد الفجر بدون جدران، وشرحت ماذا يمثل الغسق والغروب والفجر في قصة الهجوم على العمالقة. بعد نهاية الفصل 139 جميعنا اقتنعنا أن لعنة العمالقة لم يبقى لها وجود. أزال إيرين لعنة العمالقة من الجميع واختفت اللعنة، حتى علامات التحول زالت من راينر، آني وآرمين والبقية. لكن الغريب أن العلامات لا تزال موجودة على إيرين حتى بعد موته، وهذا ليس إلا لسبب واحد، هو أن إيرين أصبح المؤسس الجديد مكانة يومير في المسارات، إذ لم تبقى هناك أي صلة بين الإلديان وشجرة المسارات. الشجرة التي دفن فيها رأس إيرين أصبحت عملاقة ومطابقة للشجرة التي سقطت فيها يومير فريدز. ومشهد الطفل في نهاية الصفحات الإضافية ما هو إلا دليل على تشغيل آخر خط زمني. فالغرض من رسم تلك الصفحات سيكون له سبب وحيد، هو أن يظهر إيرين لآرمين أنه لا يوجد سلام ولن تنتهي الحرب إلا بتدمير الطرف الآخر. فخطة آرمين لإحلال السلام كانت خاطئة وأدت لتدمير الجزيرة في النهاية. فلا يعقل يا أصدقاء أن يقوم إيسياما بتدمير قصته في صفحات معدودة، والسبب المنطقي لرسم تلك الصفحات هو ربط المانجا بالانمي وتدمير الجزيرة ليكون لدى إيرين هدف من أجل القتال مرة أخرى في الانمي. العقدة سوف تحل في الانمي، وهذا تلميح يمكن لم ينتبه له 99% من متابعي السلسلة. قميص إيرين لمح لكسر الحلقة في الجدول التالي، والخيط أمامكم مفتوح عند الموضع التالي. فهل لا يزال فيكم من يشكك بكل ما قلته طوال الأشهر الماضية؟ مؤدي صوت إيرين غرد بتغريدة تقول: واصل التقدم، استمر بالقتال، أنا حر، أنا الحرية. قاتل قاتل، قالها إيرين مرتين، أي أنه هناك قتالان. المعركة الأولى خسر فيها إيرين، وستحدث المعركة الثانية قريبا في الأنمي. وتذكروا جيدا كلمات أغنية بداية البارت الأول من الموسم الرابع: لنبدأ حياة جديدة من دجى الظلمات حتى يكشف النور النهاية. هذه حربي الأخيرة. في آخر لحظة من الجدول الزمني الأول يجلس إيرين كما يظهر لكم في الصورة. الجلسة مطابقة للحظة استيقاظه في الجدول الأول الخاص بالمانجا. فلماذا يجلس إيرين على ظهره في الأنمي بخلاف المانجا؟ والجواب على هذا السؤال هو أن إيرين بعد دفنه تحت الشجرة دفن بدون جسد لأن رأسها قطع على يد ميكاسا، وهذا سبب جلوس إيرين على الأرض في الأنمي. كل هذا كان مخطط له من البداية من الداهية إيسياما. المانجا هي جزء من نهاية الأنمي الكبرى، فالجميع سيعلم الحقيقة في الأخير. أتمنى أن تكونوا استمتعتوا بآخر فيديو لي في سنة 2021. شكرا جزيلا لكم، شكرا لكل من ساند القناة، سنة سعيدة على جميع المسلمين، وأراكم في فيديو جديد.